Bonjour chers élèves, bonjour tout le monde. مرحبا بكم على قناتكم التهيئ للجهوي للغة الفرنسية. Nous revoilà encore une fois dans une nouvelle vidéo dans la série toujours de la correction des régionales français. Cette fois-ci, nous allons corriger le régional qui était proposé pour l'année 2016 dans la région Dakhla Oued Dahab. دونك قبل ما نبداو بغيت نثير الانتباه ديالكم لجوج ديال لي رومارك اساسيه. الاولى هو انكم ممكن تيليشارجيو هاد الامتحان الجهوي سو فورم دو بي دي اف ولا اون فورما دو بي دي اف دوبي لا ديسكريبسيون. دونك هبطوا لتحت لصندوق الوصف غادي تلقاو لو لين اللي من خلاله ممكن انكم تيليشارجيو هاد الجهوي الا بغيتيو تخدموه قبل ما تفرجوا في لا فيديو. لا دوزيام رومارك c'est que avant de commencer la résolution de l'examen قبل ما تبداو الاجابه على الامتحان خصكم تقراو لو تكست بليزيور فوا. هذه هي لا رومارك اللي كنعاود تقريبا في الفيديو كاملين. كنقول دائما بان قراءه واحده للنص لا تكفي. القراءه الاولى كتكون قراءه سطحيه، خصكم تقراو جوج ثلاثه ولما لا اربعه ديال المرات باش كنتعرف على لو ديتاي كومبلي ديال لو تكست اللي انا انطلاقا منه غنخرج الاجابات ديالي ان شاء الله. Alors, concernant maintenant le texte de départ, يعني le texte اللي غادي نخدمو عليه في هذا الامتحان هذا واللي تعطى في هذا الامتحان هذا. Premièrement, donc les personnages اللي كاينين فيه كاين Crayon, Aimant et le cœur. Crayon, le roi de Thèbes, Aimant, son fils ولدو، et le cœur قلنا هو داك الشخصية اللي كدير التقديم ديال لو برولوج ولا داك الراوي اللي il intervient au cours des événements، يعني خلال الاحداث ممكن انه يبان باش يعاود لنا شي حدث اللي ما شفناش ولا يحكي لنا شي حاجه اللي حنا ما عارفينهاش. دونك لي باج الا بغيتو تمشيو لو ليفر، لي باج ديال هاد لو تكست هذا كاينين في لا باج 102 et la page 103. بالنسبه لو ريزومي دو لا سين اون غرو، يعني هاد لا سين هذه اللي قدامنا شنو كيدور فيها اون غرو. دونك سي ايمون كي ايساي دو كونفانكر سون بير دو نو با تويي انتيغون. يعني ان ايمون واقف مع باه، عرف بان انتيغون تحكمات بالاعدام، وصلوا الخبر، جا عند الاب ديالو كيحاول انه يقنعو باش ما يقتلهاش، باش ما يعدمهاش. وكاين معاهم لو كور اوسي كي فا بروبوزي دي سوليوشن اللي حتى هو غيحاول يقترح دي سوليوشن باش ينقضوا انتيغون مي سون résultat. Et nous allons commencer, Inch'Allah, la résolution tout de suite. Commençons par la contextualisation du texte. دونك دائما كنقول بان الامتحان الجهوي فيه ثلاثه ديال الاجزاء. هادشي ولفنا عليه انطلاقا من الفيديوهات اللي شفتو السابقه. لا كونتكستواليزاسيون كيكون عندنا فيها tout simplement deux questions. La première question كتكون sous forme d'une fiche de lecture. La deuxième question كتكون sous forme d'une situation de passage. هادشي كله داخل في لا بارتي ديال لا كومبريهنسيون اللي عليها 10 نقاط، و لا برودكسيون اكريت هي لا دوزيام بارتي عليها aussi 10 نقاط. Alors la première question كتقول، donc c'est une question classique مولفينها ديما كدوز recopier et compléter le tableau suivant، يعني نقل وكمل الجدول التالي ولا لي فراز اللي عندنا هنايا. عندنا 4 ديال لي فراز، كل فراز عليها 0.25. donc c'est une question sur un point. Premièrement, c'est le titre de l'œuvre. Le titre كنذكر هو العنوان ديال القصة. l'auteur كنذكر هو الكاتب ديال القصة. لو سياكل هو القرن اللي تكتبات فيه القصه. دونك كيما سبق لي وقلت لكم، الامتحانات اللي كتكون مزيانه هي الامتحانات اللي ما كتطلبناش لا دات دو بوبليكاسيون اكزاكت. علاش؟ لان كيما قلت كاين واحد المجموعه ديال تضارب الاراء حول تاريخ صدور قصه انتيغون دو جون انوي، وبالتالي باش كنخرجوا وكنسهلوا على التلاميذ كنطلبوا لو سياكل اللي هو القرن. داكوغ، لا دات دو بوبليكاسيون كيخصني نحط لاني اكزاكت السنه بالضبط، مي لو سياكل كنحطش من قرن تكتبات القصه. ابري اون اوتر œuvre du même auteur، يعني قصة وحدة أخرى لنفس الكاتب. Donc pour répondre à ces questions-là, pour le titre bien sûr, nous savons que c'est Antigone. Donc le titre de ce livre c'est Antigone. Auteur c'est Jean Anouilh، هادو sont des classiques دابا هادشي ولفنا عليه. Le siècle c'est le 20e siècle، يعني القرن ديال أنتيغون فوقاش تكتبات أنتيغون هو القرن العشرون. داكوغ، دونك عندنا 1942 داخله في القرن العشرين. Une autre œuvre du même auteur، دونك كاينين بزاف. كاين لا سوفاج اللي كنكتبو توجور، هاد المره بغيت نبدل كتبت ليرمين، دونك باش حتى اللي ما عقلش على لا سوفاج يعقل على ليرمين ولا. دونك une autre œuvre bien sûr. هكا نكونوا جاوبنا على السؤال الاول، ربحنا النقيطه الاولى.
وصلنا دابا لا دوزيام كيسيون toujours dans la partie contextualisation يعني دائما مازالين في تأطير النص en vous fondant sur votre lecture de l'œuvre يعني انطلاقا من القراءة ديال القصة répondez aux questions suivantes أجيب على السؤالين الآتيين دونك هذا السؤال هذا على 1 point كل سؤال عليه 0.5 multiplié bien sûr par 2 la question A pour quelle raison Créon a-t-il condamné Antigone يعني ما هو السبب الذي جعل كريون دونك يعاقب أنتيغون علاش كريون حكم على أنتيغون بالإعدام كنعرفوا انطلاقا من القصة بأن أنتيغون خرقات لا لوا ديال كريون خرقات القانون اللي هو دونك ممنوع الاقتراب من لو كادافر دو بولينيس مي هي تعدات هذا القانون هذا وتجاوزاته الوغ لا ريبونس كار اي لا برافي دونك هنايا ال سا رومبلاس أنتيغون اي لا برافي يعني تجاوزت ولا خرقت سالوا دونك هاد سالوا كنقصدوا بها لا لوا دو كريون دونك اي لا برافي سالوا en tentant d'enterrer le cadavre de Polynice بمحاولتها لدفن جثة بولينيس وهذا هو السبب اللي خلى أن كريون il va condamner Antigone. La question numéro B. Ce texte se situe plutôt. Recopier la bonne réponse. يعني هنايا كما قلت لكم الى عقلتيو في الجهوي اللي فات الى تعطاتنا لا كيسيون ديريكت ديال سيتوي لو باساج الا كنت عارف فين كاينه لا سين نقدر نقول il se situe au début ولا au milieu ولا à la fin de l'œuvre ولا du livre داكور دونك هنايا هما عطاونا السؤال بطريقه اخرى قالوا لنا فين كاين هاد لو تكست فين كاين هاد لو باساج هذا بارابور لو تكست نقول الاجابه الصحيحه باغمي هاد ثلاثه ديال الاجابات واش او ديبي واش او ميليو ولا على فان دو لوفر دونك عارفين بان هاد لو تكست اللي عندنا ولا هاد لو باساج اللي عندنا كيجي مور لا بارتي فاس ا فاس يعني في الاخر ديال لو ليفر كاريمون وبالتالي الاجابه سو تكست سو سيتو على فان دو لوفر chers élèves وصلنا دابا لا بارتي اناليز دو تكست واللي كتبدا انطلاقا من لا كيسيون نيميرو 3 دونك لاناليز دو تكست هي تحليل النص ابتداء من السؤال رقم 3 غنقراو السؤال citer de solutions proposées par le cœur يعني اذكر حلين قالهم لو كور pour sauver Antigone من اجل انقاذ أنتيغون عندنا السؤال على نقطة واحدة يعني كل حل ذكرتيه على 0.5 دونك علاش كنوضح لكم التنقيط باش أي واحد بغى يعرف شحال جاب يشوف غير التصحيح وأي سؤال صحيح يعطي لراسو النقطة الممكنة وإلا كان ممكن خليو لنا النقاط اللي جبتيو في التعاليق في لي كومونتير كل واحد يخلي لنا النقطة اللي جاب في هذا الامتحان هذا هكا دونك نقدروا نتنافسوا بيناتنا ونعرفوا دونك المستوى واش ماشي كيتحسن ولا لا الوغ بالنسبه ليا في هذا لو تكست هذا كاينين ثلاثه ديال لي سوليوشن اللي ذكرهم لو كور غنذكرهم لكم بثلاثه نتوما طالبين منكم جوج il suffit de citer deux solutions باش تاخذوا 0.5 على كل حل ممكن alors la première solution qui était proposée par le cœur c'est dire que Antigone est folle donc قال الكريون علاش ما نقولوش بانها حماقت داكوغ بانها حماقت بانها فقدت العقل ديالها La deuxième solution, enfermer Antigone dans le palais. Donc ثاني حل قال له نسدو على Antigone dans le palais وما نعاودوش نخليوها تخرج. La troisième solution, c'est aider Antigone à s'enfuir de Thèbes. قال له علاش ما نعاونوش Antigone انها تهرب من مدينة تيب. دونك هادو هما لي 3 سوليوشن اللي كاينين في لو تكست واللي كاينين في لا بروميير ريبليك ديال لو كور اول تدخل ديال لو كور كيذكر فيه هاد ثلاثه ديال لي سوليوشن متابعين داكوغ دونك انت il suffit انك تذكر جوج من هادو وماشي بالضروره تعبر على الجمله بنفس الطريقه المهم هو ان قلنا في الفكره الاولى ان نقولوا انتيغون حماقت ثانيا نشدوا على انتيغون في لو بالي والثالثه اننا نهربوا انتيغون من مدينه تيب Maintenant, la question numéro 4, toujours dans l'analyse du texte. La question 4 est composée de deux questions. يعني مكونة من جوج ديال الأسئلة. Donc la question 4a, est-ce que Créon accepte les solutions du cœur 0.5 واش كريون يعني وافق على الحلول اللي اقترح عليه لو كور دونك انطلاقا دائما من القراءه ديال النص كنعرفوا بان كريون il n'a pas accepté donc la réponse هنايا elle est très simple non il n'accepte pas les solutions proposées par le cœur donc il suffit de répondre par non d'accord
ونعللوا ولا نكملوا الجواب ديالنا ان اكسبت. هنا ما طالبينش منا لا جوستيفيكاسيون باش نعطيوهم لا غيزون علاش ان با اكسبتي، خصنا نقول لهم نو وباش تكون الاجابه شويه زوينه داكوغ نكملوا الجمله ديالنا ان اكسبت با لي سوليوشن بروبوزي بار لو كور وهنا ربحت 0.5. Maintenant la partie B de cette question. Justifiez votre réponse par deux indices du texte. يعني عللنا الجواب ديالك ولكن التعليل ما خصوش يكون من راسك. خرجنا جوج ديال لي زانديس، خرجنا جوج ديال الاشارات اللي كتاكد ان كريون n'a pas accepté la solution. دونك حتى هاد لا كيسيون عليها 0.5. كل انديس غتلقاه 0.25. دونك هنايا لي زانديس لي زانديس اللي كيبينوا بان كريون ما قبلش لي سوليوشن ديال لو كور. برومييرمون لا فراز لا فول سي ديجا، يعني قالوا ما نقدرش. علاش؟ لان لا فول كنقصدوا بها لي زابيتون دو تاب. قالوا لا فول سي ديجا يعني لي زابيتون السكان ديال مدينه تاب ديجا عرفوا بشنو دارت اونتيغون. il hurle autour du palais يعني هاهما سمعهم على برا ديال القصر كيغوتوا، يعني جاو الناس وتجمعوا فاش سمعوا بان اونتيغون حاولات وتشدات. دونك تجمعوا الناس ديال تاب كاملين وقفوا قدام القصر وبداو كيغوتوا كيطالبوا بالاعدام ديال اونتيغون. قالوا il hurle autour du palais je ne peux pas. Donc l'indice qui le montre c'est هاد la phrase je ne peux pas يعني ما نقدرش، ما بقيتش قادر انني ننقذها. دونك هذا c'est le premier indice. Le deuxième indice je suis le maître avant la loi. دونك قال له ايمون فاش كان كيهضر معاه قال له ولكن انت الاب ديالي، انت هو لو ماتر، انت هو الحاكم داكوغ. ممكن انك تنقذها واخا الناس باغين الاعدام ديالها. شنو قال له هو؟ قال له جو سوي لو ماتر افون لا لوا. قال له قبل ما نطبق القانون كنت حاكم بلو ابخي، ولكن اون فوا خرجت الكلمه من فمي ما بقيتش كحاكم انني نقدر نتراجع على القرار ديالي ولا انني ما غتبقاش عندي داك المصداقيه امام الشعب. دونك هذا لو دوزيام انديس كي مونتر كو كريون n'accepte pas les solutions proposées par le cœur. Mes chers élèves, وصلنا دابا la question numéro 5 toujours dans la partie analyse du texte واللي كيقول خلال هذا السؤال répondez par vrai ou faux et justifiez vos réponses. يعني أجب بصحيح أو خطأ زائد تعليل ديال الجواب. يعني إلا قلنا صحيح علاش ولا قلنا خطأ علاش. بيان سور التعليل غادي يكون عبارة عن جملة من النص. الجملة الأولى اللي خصنا نجاوبوا عليها بصحيح أو خطأ il y a encore une chance pour sauver Antigone. يعني لا زالت هناك فرصة من أجل إنقاذ أنتيغون. Alors هاد الجملة هادي هي جملة خاطئة. دونك لا ريبونس اي فو. التعليل ديالها علاش خاطئة انطلاقا من النص كيقول كريون أنتيغون ne peut plus vivre. أنتيغون ما بقاش ما تقدرش انها تعيش مازال. أنتيغون nous a déjà quitté tous. لقد غادرتنا جميعا يعني صافي سي بون هي في عداد الموتى لان تطبق عليها القانون وغاتموت. هذا الكلام ديال كريون انطلاقا من هذا الكلام هذا دونك كنفهموا ان أنتيغون n'a plus de chance ولا كريون n'a plus de chance pour sauver أنتيغون. ما بقى عنده حتى امل باش انه ينقذ أنتيغون. دونك ندوزو لا دوزيام فراز بي les gens de Thèbes ignorent ce qui s'est passé. يعني السكان ديال مدينة تب ils ignorent يعني ما عارفينش ولا ما ردينش البال لداك الشيء اللي وقع. دونك شنو كنقصدوا بداك الشيء اللي وقع؟ يعني l'enterrement du cadavre ولا la tentation de l'enterrement du cadavre et la capturation d'Antigone. دونك هاد الجمله هادي il est fausse. دونك on peut répondre par faux. علاش؟ la justification. دونك دائما الكلام ديال كريون la foule c'est déjà قال لهم صافي لا فول يعني الجوقه عرفات شنو كاينوا الجوقه كنقصدوا بها هنايا السكان ديال مدينه تب. elle hurle autour du palais يعني هانتوما سمعوا راهم دايرين بلو بالي بالقصر وسمعوهم كيغوتوا. les gens de Thèbes savent ce qui s'est passé. Maintenant la question numéro 6. Relevez du texte une proposition subordonnée relative. يعني استخرج من النص جملة اللي تكون عبارة عن proposition subordonnée relative. Le cours de langue ديال la proposition subordonnée دونك سبقنا درناه في القسم بالنسبه للتلاميذ اللي كيقراو عندي. بالنسبه للتلاميذ اللي كيشاهدوا لا فيديو سور يوتيوب الا كنتو باغي ندير لكم اون فيديو على لو سوبوردوني ريلاتيف وما فاهمينش الدرس خليو لي دي كومونتير فيه الطلب ديالكم
دونك مرحبا على الراس والعين ندير لكم اون فيديو نشرح لكم فيها لو سوبوردوني غولاتيف. شنو كنقصدوا بسوبوردوني غولاتيف ولا اون بروبوزيسيون سوبوردوني غولاتيف؟ هي جمله لحقيه، يعني كتكون جمله طويله ما كتكونش سامبل، كتكون كومبلكس مكونه من اجزاء، وكتكون السوبوردوني غولاتيف هي الجمله اللحقيه وكتكون مرتبطه بالجمله اللي قبل منها. دونك تو سامبلومون باش نعرفوا اون سوبوردوني غولاتيف في اون فراز كنشوفوا اون فراز كومبلكس اللي كيكونوا جوج لي فراز ولا ثلاثه ومرتبطين، الاخريه كتكون مرتبطه باللي قبل منها افيك دونك دي مو بحال كي بحال او. هنا في لو تكست عندنا هاد جوج ديال لي مويان ديال دونك لا سوبوردوناسيون دونك غولاتيف. الجمله الاولى اللي نقدروا نخرجوا هي شاكان دو نو ا ان جور، يعني كل واحد فينا كيجيه واحد النهار بلوز او موان تريست اللي يقدر يكون انه حزين، بلوز او موان لوانتان اللي يقدر يكون اما قريب ولا بعيد، ou il doit enfin accepter d'être un homme. Donc regardez هذه الجمله الاولى وهذه الجمله المكمله للمعنى ديال هذه الجمله. دونك هذه كنسميوها ان سوبوردوني. دونك لا سوبوردوني لغه الا بغينا نقولوا اللحق يعني الحاجه اللي كتجي في التالي الاخرى، داكوغ. وهذه الجمله هذه المعنى ديالها مرتبط بهذا المعنى الاول اللي قبل منه، والاداه باش ربطناهم بجوج هي او. دونك غير شوف هاد او هادي افيك اكسون كنعرف بان هادي سي اون سوبوردوني غولاتيف. يعني النهار ديال الامتحان نقدر نكتب تو سامبلومون ou il doit enfin accepter d'être un homme، يعني بحيث يجب عليه ان يقبل ان يصبح رجلا، داكوغ. هما شنو قالوا لنا؟ relever du texte une proposition subordonnée، يعني طلبوا منا غير لا بروبوزيسيون سوبوردوني. انا شنو خصني نكتب؟ غير هذه اللي مسطر عليها بالاحمر. علاش كتبت لكم الجمله كامله؟ غير باش نبين لكم علاش سي اون سوبوردوني غولاتيف، لان قبل منها جمله اللي مرتبطين بالمعنى واللي ملاصقين باداه بحال او il doit enfin accepter d'être un homme. دونك هذه هي الجمله الاولى اللي كاينه في النص. الجمله الثانيه et te voilà devant moi avec ses larmes، شوف راسك انت واقف قدامي بالدموع في عينيك، au bord de tes yeux et ton cœur qui te fait mal، ton cœur qui te fait mal. donc عاود هذه سي لا بروميير فراز، هذه سي لا دوزيام فراز، هذه مؤخره دونك ولا هي اللحق سي اون سوبوردوني، وهذه المعنى ديالها مرتبط بالمعنى ديال لا فراز الاولى، زائد الكتابه ديالهم ملتصقه ولا مرتبطه باستعمال اداه كي، وبالتالي هذه سي اون سوبوردوني غولاتيف. شنو خصني نكتب في الاجابه ديالي في الامتحان؟ هي كي تو في مال تو سامبلومون. دونك الجمله الاولى او il doit enfin accepter d'être un homme، والجمله الثانيه كي تو في مال. هكا غادي نكون جاوبت على السؤال ديال سوبوردوني غولاتيف لا كيسيون نيميرو 6 وربحت 1 بوين. كل جمله عليها 0.5. Alors وصلنا دابا لا كيسيون نيميرو 7 واللي هي عباره على اون فيغور دو ستيل. ريغاردي دونك كنحاول انني نجيب لكم دائما امتحانات جهويه اللي كيكون فيها شويه ديال الاختلاف وما كتكونش كلاسيكيه. دونك كما كتلاحظوا في هذا الامتحان السؤال رقم 6 هو سؤال ديال اللغه، والسؤال رقم 7 حتى هو سؤال اللغه. في الامتحانات الكلاسيكيه كنلقاو دائما سؤال واحد ديال اللغه، يا اما فيغور دو ستيل يا اما اون بروبوزيسيون غولاتيف سوبوردوني، يا اما كنلقاو اوسي دونك لو ديسكور ديريكت ولا لو ديسكور انديريكت. دونك هادو هما لي كور ولا الدروس ديال اللغه اللي كاينين. باغ كونطخ هذا الامتحان هذا فيه جوج ديال الاسئله، وحده عندها علاقه بسوبوردوني غولاتيف وحده عندها علاقه بلي فيغور دو ستيل. الوغ شنو بغيت نقول لكم؟ الوغ اختلاف النهار ديال الامتحان ما يخلعكمش، حتى الا جبرت شي حاجه مبدله على داك الشيء اللي كنخدم ما تخلعكش، نتعامل معها كانها حاجه طبيعيه. وهذا هو الاختلاف اللي كنحاول انني نولفكم عليه انطلاقا من هذه الامتحانات اللي كتكون شويه بارتيكولير، كتكون شويه مبدله على الامتحانات الكلاسيكيه. الوغ نشوفوا السؤال ديالنا. Elle hurle autour du palais، يعني يصرخون حول القصر. ولو فيرب hurler هنايا هو واحد لو فيرب اللي كنستعملوه غالبا مع بعض الحيوانات بحال الذئب، داكوغ. كنقولوا لو hurlement du loup، يعني صوت الذئب كنسميوه لو hurlement du loup ولا لو loup hurle، داكوغ. Il hurle autour du palais. La figure de style employée dans cette phrase est، يعني شنو هي لا figure de style المستعمله؟ واش A c'est une comparaison، B c'est un oxymore ou la C une métaphore. Recopier la bonne réponse et c'est sur un point. إلا رجعنا هاد لا فراز هادي elle hurle autour du palais، ماشي une comparaison بحيث ما عنديش un moyen de comparaison، وماشي ان اوكسيمور بحيث ما فيهاش جوج ديال المتضادين. دونك الاوكسيمور فاش كيكون عندي في لا فراس جوج ديال المعاني متضاده ولا جوج ديال الكلمات متضاده. الوغ نفكروا في لا ميتافور، سي اون ميتافور. دونك الميتافور كنقصدوا بها هو التشبيه بدون اداه
تشبيه مثلا فاش كنقولوا مثلا كريم est un lion. كريم هو اسد. هنا شبهنا كريم بالاسد والوجه ديال الشبه هو مثلا الشجاعه ولكن ما استعملناش كوم ولا ما استعملناش ان اوتي دو كومباريزون وبالتالي ما كتكونش اون كومباريزون كنسميوها اون ميتافور. هنايا لا فول شبهها كريون دونك بديلو شبهها بديئه التي تعوي وتصرخ حول القصر وما استعملناش اداه ديال المقارنه قلنا الاورل وبالتالي هاد الاورل هي عباره عن ميتافور باللغه العربيه الاستعاره. وبالتالي la figure de style employée dans cette phrase est une métaphore, c'est la réponse C. D'abord, c'est la question numéro 8. Aimon dit: crois-tu que je pourrais vivre moi sans elle? Donc, هل تعتقد أنه يمكنني العيش بدونها؟ Donc, هنا كان كيطرح السؤال على الأب ديالو. C'est une interrogation, la phrase se termine par un point d'interrogation. Il y a جملة استفهامية تنتهي بأداة استفهام. Donc A, comment appelle-t-on ce type de question qui n'attend pas de réponse؟ يعني ماذا نسمي هذا النوع من الأسئلة التي لا تنتظر إجابة اللي السائل منها ما كيتسناش une réponse. أنا فاش سول قال واش عارفني نقدر نعيش بلا بها واش كيتسنى ان الاب ديالو يجاوبو واش عنده بصح سؤال. دونك هذا ماشي سؤال هذه صوره بلاغيه باش يعبر الكريون على مدى الارتباط ديالو بأونتيغون انه ما يقدرش يتفرق على أونتيغون الا مات. مثلا فاش كنكون كنهضر مع واحد صاحبي كيقول لي مثلا واش سرقتي نقدر نقول له واش عارفني انا نديرها. داكوغ واش عارفني انا نديرها هذه سي اون كيسيون مي انا واش عاد كنتسناه هو يقول لي ولا لا. D'accord? كنتسناش يقول لي ولا لا. دونك هذه سي اون فاسون دو دير سي اون كيسيون اللي هي بلاغيه باش انني نستنكر مثلا الهضره اللي قال لي هو. شنو كيتسمى هذا النوع ديال لي كيسيون؟ اون لي زابيل اون كيسيون ريتوريك. عقلوا عليها الاسئله البلاغيه. دونك هي اسئله ما كنتسناوش الاجوبه ديالها. دونك كتكون اسئله اسئله بلاغيه الهدف منها هو الاستنكار ولا مثلا ولا شي حاجه واحده اخرى ما كيكونش الهدف منها هو السؤال ولا البحث عن المعلومه بحد ذاته. دونك لا بارتي 2 دو cette question traduit plutôt يعني المعنى ديال هاد لا كيسيون هادي شنو هو؟ recopier la bonne réponse. واش ان امور فور كتعبر على حب قوي une joie extrême ولا على فرح ولا سعاده غامره يعني سعاده كبيره ولا une grande satisfaction ولا واحد الرضا اللي هو كبير الرضا على شي حاجه اللي هو كبير. دونك فاش قال الاب ديالو crois-tu que je pourrais vivre moi sans elle واش تعتقد انني ممكن نعيش بلا بها علاش كيعبر هنايا ايمون كيعبر على الحب ديالو الكبير الانتيغون. دونك cette question traduit un amour fort et la réponse c'est A. سالينا دابا مع الاناليز دو تكست. وصلنا لابارتي رياكسيون بيرسونيل فاس او تكست يعني وصلنا اللي بغينا نقولوا ردة الفعل الشخصيه تجاه النص. دائما خصني نفرح ملي كنلقى سؤال ديال لا رياكسيون بيرسونيل. علاش؟ حيت عارف راسي غادي نجيب فيه 0.5 سهله ماهله ما غاديش نضرب عليها تماره ولا نمشي نقلب عليها كيلكو بار. غنجاوب بوي او نو ولا جو سوي داكور ولا جو سوي كونتر. هنا ربحت 0.5. يعني دائما السؤال 9 و10 ديال لا رياكسيون بيرسونيل انا عارف راسي غنجيب فيهم بجوج ما بين الاول والثاني غنجيب نقيطين ان شاء الله 0.5 ولا جوستيفيكاسيون كتبقى على حسب الشطاره ديالك انت وشطارتك. دونك بونسيفو كو لو كونترول اكسيسيف دي بارون هل تعتقد ان المراقبه الا بغينا نقولوا المبالغ فيها دي بارون ديال الاباء يعني الاباء فاش كيوليو كيراقبوا ولادهم بواحد الطريقه اللي هي مبالغ فيها كيخنقوهم دائما تحت عينيهم ما كيخليوهم يديروا حتى حاجه لراسهم. واش هاد المراقبه هذه ليميت لا ليبرتي كتحد من الحريه ديال الابناء ليميت لا ليبرتي دي زونفون. justifiez votre réponse par un argument. Regardez حتى في التنقيط كيبينوا لي كيقولوا لي راه عندك 0.5 fois 2 يعني 0.5 الاولى غتعطى على لا ريبونس لهاد لا كيسيون وي او نو و 0.5 الثانيه غتعطى لا جوستيفيكاسيون. الوغ دونك حتى بالنسبه للطريقه ديال الاجابه انا فرقت لكم الاجوبه باش تفهموا. دونك اول حاجه باش نربح 0.5 هنا عندي بونسيفو كو لو كونترول اكسيسيف دي بارون ليميت لا ليبرتي. شنو كنقولوا؟ وي je pense que le contrôle excessif des parents limite la liberté des enfants. نعم اعتقد ان المراقبه المبالغ فيها ديال الاباء
للابناء ديالهم. دونك كتقيد الحركه ولا كتقيد النمو ديال الابناء ديالهم. ها هي 0.5. شنو هو الجواب؟ هو تو سامبلومون وي. وقبضت السؤال ديالهم وجاوبت عليه، دونك كملت الجواب ديالي. دونك علاش دابا عاد غتوصل جوستيفي فوتر ريبونس؟ علاش عليها 0.5؟ Donc, car ce contrôle ne laissera aucune chance à ces enfants de réfléchir. يعني لأن هاد لو كونترول ولا هاد المراقبة المبالغ فيها ما عمرها غتخلي لهاد الأطفال حتى فرصة باش أنهم يفكروا راسهم يبروندغ لينيسياتيف وياخذوا المبادرة. ديما با حاضي، ديما كيقولوا شنو خصو يدير، ديما حاضنو تحت منه، ما كتبقاش عنده داك التفكير وما كيبقاش عنده داك أخذ المبادرة ولا روح المبادرة. هادشي كامل alors ils seront incapables d'être autonomes en devenant adultes. هادشي غيأثر عليهم، غيخليهم ما يقدروش يكونوا اوتونوم. يعني اوتونوم يعني اشخاص مستقلين، دائما غيكونوا تابعين لوالديهم واخا وهما ديزادولت، واخا وهما ناس كبار. وكنشوفوا هدايا كاينين دابا ناس كبار بزاف وما كيقدر يدير والو الا ما شاورش الاباء ديالو. ما كنهضروش على المشوره ديال الاباء والرجوع لهم من اجل اخذ النصيحه، لا، هو اصلا داك الروح المبادره مقتوله فيه، داك التفكير مقتول فيه، والو كيخاف انه يدير مثلا واحد الخطوه الى الامام الا ما قالوش الاب ديالو ولا الام ديالو دير ولا ما ديرش. زدنا لا كيسيون نيميرو 10. دائما نفس الطريقه كنأكد عليها 0.5 فوا 2. لا ريبونس الاولى سهله بوي و نون ولا جو سوي داكور ولا جو سوي كونتر عليها 0.5 ولا جوستيفيكاسيون عليها 0.5. نقراو السؤال. Si vous étiez à la place de Crayon, إلا كنتي في بلاصة كريون، accepteriez-vous de sauver Antigone؟ واش كنتي غتقبل تنقذ أنتيغون؟ يعني نقدر نجاوب بوي ونقدر نجاوب بنو. 0.5 سهلة. Justifiez votre réponse par un argument، يعني علل الجواب ديالك باستعمال un argument. الجواب à la place de Crayon، يعني كان كنت في بلاصة كريون j'accepterais de sauver Antigone، كنت غنقبل انني ننقذ أنتيغون. دونك هنا كتبت هذه الجمله منمقه بطريقه اللي هي صحيحه، دونك لورتوغراف ولا غرامير ديالها صحاح ايتترا. داكور. بالنسبه ليك الا خفتي براسك انك تغلط وما عرفتي ما دير، تو سامبلومون كتب وي جو سوف أنتيغون ولا جو في سوفي أنتيغون ولا نون جو نو في با سوفي أنتيغون، وانت ربحتي 0.5. دابا غنعرفوا لا جوستيفيكاسيون. علاش؟ دائما وجهه نظر شخصيه. كار لا بوفر جون في، لان هاد كنهضر على أنتيغون، دونك إلي بوفر بالنسبه ليا، يعني هي مسكينه و إلي اونكور جون. مالها؟ إلي باسي باغ بليزيور شوك، دات بزاف من الصدمات، دات بزاف ديال الصدمات عاطفيه، دونك باغ بليزيور شوك ايموسيونيل. اي إل نيسي كا اونتيغي سون فرير بريفيري، وما كتحاول الا انها تدفن الجثه ديال خاها اللي عزيز عليها، وبالتالي ما دارتش شي حاجه ديال الخطا، انطلاقا من انها عاش مجموعه من الصدمات النفسيه بحال الموت ديال الاب ديالها، الموت ديال الام ديالها ولا انتحار الام ديالها، خوتها بجوج ماتوا، دونك بزاف ديال المشاكل النفسيه، زائد انها ما دارتش زعما شي حاجه اللي ضرات الدوله ولا مشات تو سامبلومون انها تدفن خاها اللي هو يقدر يكون عزيز عليها بصح. هاد الشيء كامل يخليني انني في بلاصه كريون نفكر انني ننقذ أنتيغون و جو في با ابليكي لا لوا. كنتمنى ان لا بارتي ايتود دو تكست نكون شرحتها لكم بطريقه اللي سهله وبسيطه ومفصله، وانكم تكونوا فهمتيو جميع الاجوبه والتعليل ديال الاجوبه بيان سور، وانكم تكونوا فهمتيو هذا الامتحان بطريقه جيده. غندوزو دابا لا دوزيام بارتي ديال الامتحان واللي هي لا برودكسيون ايكريت، واللي هي حتى هي على 10 ديال النقاط. شيرز إليف، وصلنا دابا لا بارتي برودكسيون ايكريت اللي عليها 10 ديال النقاط، وكتعتبر هي لا دوزيام مواتي، يعني النصف الاخر ديال هذا الامتحان هذا. نبغي نقول لكم واحد نصيحه مهمه، هو خدموا لا برودكسيون ايكريت، لان الاغلبيه ديال التلاميذ كيخدموا في لا بارتي ديال ليتود دو تكست، كيجيبوا نقاط مزيانين. الا ما كنتيش مولف ومدرب على لا برودكسيون ايكريت تقدر لا قدر الله انك تضيع نقاط بزاف في الجهوي، وبالتالي النقطه اللي غتجيب واخا غتكون خدمتي في ليتود دو تكست ما غاديش تكون النقطه اللي هي مرتفعه. مثلا الا جبت 8
ولا 8 ونص 8 ولا 8 ونص في ليتود دو تكست وجبت 5 ولا 6 في لا برودكسيون اكريت غنكون ضمنت لا مونسيون على الاقل 16 ولا 17. باغ كونطخ الا جبت حتى 10 في ليتود دو تكست وجبت 2 ولا 3 في لا برودكسيون اكريت دونك عرف بان النقطه ديالك غتكون طايحه و 13 داكوغ وتقدر انك تجيب حسن. يعني كاينين طرق سهله باش انك تخدم لا برودكسيون اكريت. ولا برودكسيون اكريت ما هي الا تمرين على الكتابه، هي تدريب. خصني ندرب راسي نكتب بزاف ديال لي برودكسيون اكريت. ديجا باش نعرف الطرق ديال الكتابه ديال لا برودكسيون اكريت دونك انا غادي نخلي لكم الفوق لو لين ديال لي فيديو اللي من خلالهم تقدروا تشوفوا كيفيه كتابه ولا بغينا نقولوا لا براتيك، كيفاش انني نقدر نكتب بطريقه تدريبيه لا برودكسيون اكريت. راني شارحهم بجوج ديال الفيديوهات مفصله داخل القناه. زائد اي واحد عنده رغبه انه بيان سور يكتب اون برودكسيون اكريت ويصيفط لي ان اكزومبل ونشوفو نقول له مكامن الضعف فين عنده، يعني شنو باقي ناقصو باش يخدم عليه. دونك مرحبا، غادي نخلي لكم في الاخر ديال لا فيديو ان نيميرو دو كونتاكت اللي من خلاله نقدروا نتواصلوا، اللي غنشوفوه هادشي كله غنشوفوه من بعد. دابا غنشرحوا لو سوجي اللي عندي مع هذا الامتحان هذا. دونك لو سوجي جا في علاقه مع السؤال رقم 9. شنو هو؟ دونك لو سوجي كيقول لو كونترول اكسيسيف دي بارون ليميت لا ليبرتي دي زونفون. يعني داك لو كونترول كما قلنا وداك المراقبه المبالغ فيها ديال الابناء ديالهم كيحد من القدرات ديال والحريه ديال الاطفال. دونك doit-on accorder beaucoup de liberté aux jeunes؟ دونك في المقابل واش خصنا نعطيو بزاف ديال الحريه للدراري وسورتو الشباب pour qu'ils fassent ce qu'ils veulent ou non، باش يديروا اللي بغاو ولا لا. يعني بصح بان لو كونترول اكسيسيف il limite la liberté des enfants، ولكن في نفس الوقت واش خصنا نعطيو الحريه المطلقه للشباب ولا لا. دونك هذا هو لا بروبليماتيك. دونك est-ce qu'on doit donner la liberté totale aux jeunes؟ واش خصنا نعطيو الحريه المطلقه؟ واش انت مع اعطاء الحريه المطلقه للشباب ولا خص دائما تكون حريه ولكن اكوموندي، يعني معتدله مع واحد المراقبه شويه ديال الاباء. دونك جوستيفي فوتر ريبونس دون ان تكست ارغيومونتاتيف دو 15 لين، يعني عطينا وجهه النظر ديالك او جوستيفي لا ريبونس ديالك واش انت مع ولا ضد باستعمال تكست ارغيومونتاتيف ولا بكتابه نص حجاجي اللي تستعمل فيه حجج وبراهين. هادشي كله في 15 سطر كحد اقصى. Et voilà chers élèves, donc comme ça nous avons bien terminé la correction de cet examen. نتمنى ان الشرح يكون شافي وافي وكافي وانه دونك المعلومات كلها تكون وصلتكم وانكم تستافدوا منه. دونك هذا الامتحان هذا بغي نقول لكم تقدروا تاخذوه كمعيار الا خدمتيه مزيان. عرف راسك انك راك موجد مزيان. كما قلت خليوا لي عافاكم لي نوت اللي جبتيو في لي كومونتير دونك باش نعرف كل واحد فيكم شحال جاب. اخر حاجه بالنسبه لو كونتاكت سي فوز افي دي كيسيون الا عندكم اسئله. دونك كما قلت الا بغيتي نصح لكم بيان سور ولا نعطيكم مكامن الخلل اللي عندكم في ليكريتور ديالكم في لا برودكسيون اكريت تقدروا تصيفطوا لي ان ميساج واتساب sur le numéro 06 08 83 85 28. لو ميساج غتكتب لي فيه السميه ديالك والمدينه ديالك بيان سور. ملي نجاوبك داك الساعه طرح عليا السؤال اللي بغيتي. دونك انا في الاستماع ومرحبا باي سؤال ومرحبا بكم كاملين. دونك بور ما بار ما بقى لي الا انني نقول لكم ميرسي بوكو دافوار سويفي سيت فيديو. à la prochaine. السلام عليكم.